أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما كان. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فانطلاقا من قول الله تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. تشابهت آيات في كتاب الله وأدت إلى معاني اتحدت واختلفت، ولكن مؤداها واحدة. ففي جزء عما قول الله تعالى في بداية سورة الانفطار: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وفي سورة الانشقاق: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. في كلا السورتين يخاطب الله تبارك وتعالى الإنسان: يا أيها الإنسان. والإنسان هو هذا المخلوق الذي خلقه الله تبارك وتعالى من التراب، وتارة أشار إلى خلقه إياه من الطين من صلصال كالفخار. هذا هو المخلوق الذي أوجده الله من العدم وأنشأه من لا شيء، وأخذ حفنة من التراب فخلق منها بشرا سويا ونفخ فيه من روحه. خلق أبانا آدم عليه السلام وهو الإنسان الأول، وخلق من ضلعه أمنا حواء وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. ثم الله شرفه وكرمه وفضله على كثير من خلقه تفضيلا، وجعله محلا لخطابه. يكفيك شرفا أيها الإنسان أن يخاطبك رب العالمين: يا أيها الإنسان قم وقل لبيك ربي وسعديك والخير كله في يديك. فجاء العتاب في سورة الانفطار: ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ودائما وأنا أقرأ هذه الآية تستوقفني كلمة فعدلك، واختلف القراء في تشديدها وتثقيلها: تشديد الدال وتخفيفه، فعدلك فعدلك، سواك معتدلا. أنت تطول سويا، فلو أنك في حال طولك طالت رجل وانتظرت الأخرى لكان الناس كلهم عرجا. كذلك في حال سمنك يسمن الإنسان من شقيه، فلو أنك سمنت مثلا من جهة في خدك والآخر منتظر
لصار منظرك بشعا. عدلك في عينيك فسواهما في أدق مكان وأفضل مكان وأحسن، كذلك أذنيك. خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما غرك بربك الكريم، فكرم الله أحاط بك منذ أن لم تكن، وأحاط بك وأنت جنين في بطن أمك، لا قوة لك ولا طاقة لك، ولا تستطيع أن تستجلب نفعا ولا أن تدفع عن نفسك كرها. نفخ فيك الروح فحييت، والحي يحتاج إلى طعام، فربط بين أمعاء أمك وسرتك، تقتات من سرتك فظللت برهة من الزمن، هذا قوتك. أحاطك بكرمه سبحانه جل جلاله حين أذن لك بالخروج إلى هذا العالم ويسر لك السبيل، فأخرجك من بطن أمك أضعف ما تكون من خلق الله. الشاة عند ولادتها أقدر منك على حياتها. أحاطك بكرمه وإحسانه حين أجرى لك من ثدي أمك لبنا من صنعه وحده لا شريك له، وعلمك كيف ترضع. ولو اجتمع جميع الخلائق ليعلموك ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. أحاطك بكرمه جل جلاله حين أنبت لك الأسنان، حين علم استغناءك عن لبن أمك فجعل منها الثنايا وجعل منها الأنياب وجعل منها الأضراس التي تمضغ الطعام. أحاطك بكرمه وإحسانه جعل نموك معتدلا. ففي سورة الانفطار إشارة لطف وكرم ربك بك، وأنه لا يليق بك كإنسان، وأنت في الأساس عبد الإحسان، أن تسيء إلى رب جل جلاله أحاطك بكرمه وتفضله وإحسانه من غير استحقاق منك ولا سؤال ولا طلب. وفي سورة الانشقاق يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه، أوضحت الآيات التي تليها نتيجة هذا الوعظ الذي وعظك رب العالمين في دنياك، وأن الناس كانوا على فريقين: فريق استمع إلى الله وأطاع الله وعبد ربه وأيقن بموعود الله الغيبي، فهؤلاء كما وصفهم الله في الآيات التي تلي: فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وتأمل قول الله تعالى: وينقلب إلى أهله مسرورا في الجنة. نعم، ينقلب إلى أهله مسرورا فرحا مستبشرا بأنه أفضى إلى رضوان لله لا يسخط الله عليه بعده أبدا، مع نعيم أبدي لا انقضاء له، وحياة لا موت فيها، وصحة لا سقم فيها، وشباب لا هرم فيه، ونعيم يظل فيها أبد الآبدين منعما. وأما الفريق الآخر الذي أعرض عن الله عز وجل ولم يسمع كلام الله ولم يشكر نعم الله، فإنه يؤتى كتابه من وراء ظهره وعن شماله ومن وراء ظهره. وهنا أيقن على هلاكه، قال ربنا: وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا أي ويلا وهلاكا ويصلى سعيرا. ثم بين الله حاله في الدنيا: إنه كان في أهله مسرورا، إنه ظن أن لن يحور، أن لن ينقلب إلى الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن اتعظ بكلامه وتأثر من متشابه آياته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت
أنزلت قرآنه وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد عن